لهم بقى الخونة والعملاء والكذا، وهربهم المستثمرين الكل، المستثمر الداخلي والخارجي والناس كل فر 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 فر، الناس كل هربت. قعدوا كان كيكا في الاستهبال، عياط وصيحة تيك توك، سبين الناس. هذاك شنو مستواكم؟ معناتها ما نجموش نبنيو دولة بناس هكايا، مستحيل. كل مرة تخرج لنا ثعلب تعطينا دروس، نعطيكم دروس، الثعلب تعطيكم دروس والناس كل تعطيكم دروس. bien sûr نعطيك دروس، ثعلب ونعطيك في الدروس، وتعرف مليح اللي انا نعطي فيك في الدروس، تعرف مليح اللي انت niveau sept سدل. انت تعرف مليح، كيما قلتها قبل، قالوا لي يزي بلا سبان التوانسة وتسب في الززاره ومستوى زعما. لا لا، ما الناس الكل تعرف، راهو انا ماهيش مشكلتي، راهو مانيش ما كان نخب نتاع البرجوازيه، انا خارجه من حومه عربي. لكن اي تمشي للززار تقول ويجا حل شق على قلب عبد، يقول لك يا خويا ماهوش، ما نجمش، ماهوش ليا الشيء، مش معطيني، ماهوش مستوايا، ما قريتش نشق على قلوب عباد. donc فهمت، الززار ما ينجمش يكون un chirurgien tout court. هذم اليوم اللي موجودين اليوم، c'est ça، alors هذاك مستواهم، يستخيلوا في رواحهم كززاره ينجموا يشقوا على قلوب العباد، sauf que non، قاعدين juste voilà مرحلة وباش تتعدى وكهو باش نرجعوا نهزوها البلاد هكا اشلاء اشلاء. للاسف العقول نتاع البلاد هذيا باش تبدا تهز فيها اشلاء اشلاء. vraiment nul، والله nul والله.